اللهم أخرج الصهاينة منه أذلة صاغرين، وارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا رب العالمين. اللهم اكشف الضر عن إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم انصرهم وثبتهم يا قوي يا عزيز. اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اربط على قلوبهم واجبر كسرهم وكن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين.